مساكم الله بالخير ويا هلا وسهلا فيكم واسعد الله اوقاتكم. ارحب فيكم في حلقه جديده من برنامج اللي طراها الحلقه 16. اتذكر كنت من 10 سنين 12 سنه اكثر شوي وانا احضر لدراساتي العليا. كنا في محاضره لا تتعلق في المجال بل تتعلق في طريقه كتابه البحث. وتذكر ان احد الاساتذه الافاضل يعني كان يشرح لنا طريقة الكتابة في البحوث، وهذه تشمل عدة مهارات يعني من بينها توثيق المراجع داخل المتن أو في صفحة المراجع، كيفية الاقتباس وأشياء من هذا القبيل. وطبعا فيما يعني يذكر في هذا المجال استخدام اللغة، شلون نستخدم اللغة، يعني مثلا ما ينفع الباحث يشير إلى نفسه كذي بشكل مباشر، فيستخدم كلمة الباحث. زين. ما يصير يقول أنا. وهكذا يعني مجموعة من المهارات لها طريقة وتصدرها جمعية علم النفس الأمريكية، يعني كل سنتين ثلاثة تسوي مراجعة وتحط بعض الأشياء وتعدلها وهكذا. الملفت للنظر في هذه المحاضرة أن أستاذنا الفاضل يعني جاء بأمر يعني في اللغة العربية له دلالات مختلفة عن اللغة الإنجليزية. يعني أشار كذي بوضوح وقال إنه لما تستخدم العطف ما يصير تحط حرف العطف الواو، فتقول مثلا الأمراض النفسية، الأمراض الاجتماعية، المشاكل الاقتصادية، بعدين تحط فاصلة قبل المعطوف الأخير ثم تحط حرف العطف. وهذا اسلوب يعني من يتحدث اللغه الانجليزيه شائع في اللغه الانجليزيه، لكن لا اصل له في اللغه العربيه بهذا الاستخدام. لان في اللغه العربيه احنا نعطف ونكرر حرف العطف، بل حتى في النفي يفترض انك انت آه تكرر حرف العطف. يعني لا جاء ولا ابلغ مثلا. زين. فنكرر مثلا هني اللامين، إضافة إلى أن حرف العطف يعني يتكرر دائما. فأنا اعترضت على هذا الكلام باعتباري من محبي اللغة العربية ولي يعني بعض آه، القراءة فيها. فقلت له دكتور ما يصير هذا الكلام، وهذا مو من الكلام العربي. فقال لي لا، المفروض انه يكون كذي. قلت له احتج لك في القرآن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا. يعني فقعدت أقول لأن هذا هو تكرار العطف، والآية يعني طويلة في بين مبتدئها وخبرها، هناك معاطيف أو معطوفات يعني كثيرة. فقال لي لا، ما يصير أنت تحتاج في القرآن على اللغة العربية، و لأن احنا استخدامنا استخدام اليوم حديث. وهذه فكرة، وهذا اللي أنا بتكلم عنه اليوم، فكرة وايد خاطئة. لأن الأصل أن احنا نقيس اللغة العربية على القرآن، لأن القواعد ليس هناك قواعد في اللغة العربية قبل القرآن. احنا أخذنا لغة القرآن ثم قعدناها، يعني استنبطنا الأحكام النحوية من لغة القرآن باعتبارها الشاهد الأول على اللغة العربية زين في ثقافتنا. وهذه نقطة يعني وايد مهمة. يعني إذا لم يكن هناك آه، قرآن لم يكن هناك نحو. هذه نقطة وايد مهمة لمن يدرس النحو. لذلك ما ينفع أنت تقول والله إيه القرآن هني لا ليش ما استخدم القاعدة النحوية. ما يصير، خطأ هذا فادح. لأن احنا قاعد نستنبط قواعد وندور أساس منطقي ونطلع وظائف نحوية للكلمة من القرآن.
يعني بمعنى إن إحنا لمّا نشوف الجملة فيها مثلًا رفع، إحنا قاعد نستخلص القاعدة لماذا رفع القرآن؟ لأن مثلًا هناك فاعل، زين؟ مو العكس، مو القاعدة النحوية تقول إن الفاعل يرفع، فإحنا نروح ندوّر في القرآن هل الفاعل مرفوع والّا لأ، مو جذي، زين؟ لذلك مصدر الاستشهاد الأول دائمًا هو اللغة، القرآن الكريم هو اللي يعني تُستنبط منه القواعد فتكون قواعد وليس العكس، ليس هناك قواعد، زين، نطبقها على القرآن. فبصراحة هو لم يعجبه هذا الكلام، فقال لي راجع كتاب الدكتور عبد اللطيف الخطيب في الفصل الخامس في المش عارف إيش راح تلاقي هذا الكلام. قلت له أنا أقبل باحتجاج الدكتور عبد اللطيف الخطيب حفظه الله. أنا كان لي يعني زيارات دائمًا من كنت في الجامعة، كنت أروح أقعد معاه وأستأنس ببعض آراءه يعني أنهل من علمه، لأنه هو يعتبر من شيوخ العربية المعاصرين حفظه الله، إنزين، فقلت له تمام، فنزلت الكتاب أنا بصراحة بسرعة كذي في الإنترنت وطلعته لقيت إن الشيخ الخطيب يؤكد، الدكتور عبد اللطيف الخطيب يؤكد على ذلك، وريته يعني طالع ما عجبه يعني، قال لا، لا أنا قاريه في كتاب ثاني، وهكذا. ليش أنا قاعد أقول هذه الحكاية؟ لأن بصراحة اللغة هي الثقافة، اللغة هي التاريخ، اللغة هي طريقتك في التفكير. آآ ونقطة مهمة، زين، في حياتنا، إن لماذا نتخلى عن طريقتنا في التفكير؟ لماذا نتخلى عن طريقتنا في الكلام؟ يعني للأسف هذا جزء من أنا أعتبره الإرث الاستعماري اللي عندنا. لماذا نريد أن نترك لغتنا العربية؟ أنا طالع وايد ناس لما يتكلمون يقولون كذي، يعني أنت أو أنتِ، لا وبال يسبق المؤنث على المذكر، ها؟ أنتِ أو أنت إذا كنت قادر، في اللغة العربية ما في مثل هذا الكلام. في اللغة العربية آآ إذا كان هناك مذكر في الجملة، زين، فبين يعني مجموعة من الإناث فيُذكّر الجمع. هذه طريقة استخدامنا للغة العربية. ما ينفع إحنا نروح نستورد يعني أشياء من ثقافات أخرى، لأن هناك فيها بُعد ترى يعني فلسفي، هناك تفسير آخر للكون، لأنه هو كان عنده مشكلة في تعامله مع المرأة، هو كان يعتبرها مو بهذه الأهلية، هو كان يعتبرها شيء آخر عبر القرون. يعني أنا ترى سنة 2005 أتذكر إن أنا كنت أمشي في فرانكفورت وألاقي هناك عرض لنساء عرايا في البترينات، زين، فهذا بُعد يتعلق في تاريخه هو، لذلك اليوم لمن يستخدم لغته ويريد أن يجعل المرأة يعني كيان مستقل، لأنه هو عنده مشكلة في هذه الفكرة. أنت ما كان عندك ترى هذه المشكلة، بالعكس ترى أنت المرأة عندك من فترة طويلة، يعني من يوم ما جاء الإسلام هي مستقلة ماديًا، هي مستقلة في ذمتها المالية، في عباداتها، في كل شيء. فأنت ما تحتاج في لغتك إنك تؤكد على الفرق بين المرأة والرجل. لذلك استخدام مثل هذا التعبير، وإن أنت استخدمته ببراءة، ولكن يحمل خلفه فكرة جاءت من ثقافة أخرى عندها مشكلة في هذا التقسيم. لذلك أنا أعتبر هذا نقص في استخدامنا للغتنا العربية. مسألة العطف، العطف لا فكرة، يعني لمن أنا أقول جاء محمد وعلي ومطلق مثلا، زين، هذا يفيد التشريك. لكن لمن أقول جاء محمد علي مطلق، ترى يفهم منه سياق آخر، لأن هذا بدل، والبدل ترى أنواع. يعني لمن أنا قاعد أقول مثل هذا الكلام،
ترى يفهم من كلام إن أنا قاعد أصحح جاء محمد علي مطلق، زين؟ فعدم استخدامي لحرف العطف يفيد معنى آخر، لذلك المسألة مو مسألة شذي شكل جديد باللغة إحنا بندخله ونغير المفاهيم، في هناك أبدال الأضراب، يعني مثلًا لمن أنا أجي أقول بلهجتنا كذي أحكيها يعني، إنزين؟ لمن أقول عطى دينار 3 10 5، إنزين؟ شوف هني أنا قاعد أبدل في الأرقام، بس معناته ترى الاحتمال في هذا أو القصد بهذا الكلام يعني أي مبلغ أنت أعطيته راح يؤدي الغرض، فبالتالي استخدام حرف العطف بطريقة اللغات الأوروبية أو غيرها من اللغات، إنزين؟ له يعني يشوه معنى أو يولد معنى آخر غير مستخدم في اللغة العربية، بل له طريقة أخرى في هذا التعبير. عشان كذي نحتاج إن إحنا نفهم ثقافتنا عشان نفهم لغتنا، هذه يعني أمر وايد مهم ترى لنا، وأنا دائمًا أعيب على المثقفين ملوتنا إنهم بالفعل تأثروا في اللغات الأخرى وتركوا لغتنا العربية وبل يعيبون عليها أيضًا. بصراحة قبل أن تتعيب على اللغة العربية، هل أنت متمكن منها؟ هل فاهمها؟ هل فاهم طريقة استشهادها؟ ترى اللغة العربية من أقدم اللغات اللي موجودة المحكية اليوم، اللغة العربية لغة قديمة جدًا ترى، زين؟ ويعني تعتبر هي لغة تولدت منها لغات أخرى، زين؟ بتقول لي يعني اللغة العربية قديمة واستنبطنا القواعد بعدين؟ ما هو القصة يا جماعة إن القواعد لمن آآ تيجي للغة منطوقة already، يعني خليني أعطيكم مثال، أنا بعد قاعد أتكلم في اللغة العربية قاعد أقول already وهذا من التأثير الاستعماري، زين، لمن أنا الحين باتكلم عن لهجتنا الكويتية ويمكن يعذروننا إخواننا غير الكويتيين، بس أبي أوريكم أن كيف أن للغة قواعد تستنبط. شوفوا إحنا في الكويت مثلًا م ما نقول لمّا نبي نكني أحد ما نقول أبو فلان، يعني أنا يعقوب ما ينقال لي أبو يوسف، زين؟ أبو يوسف هذه اللهجة الكويتية ما تنطق الألف، بينما تحط الألف في أسماء مثل محمد، مبلة، شفت بلى هي بلى الموجودة في اللغة العربية نحط لها ألف وميم بعد مو بس ألف، مبلة، زين؟ عندنا قلب الجيم إلى ياء، مو كل الكلمات، يعني إحنا نقول الجمعية بس ما نقول اليمعية ترى، يعني مثلًا خل أفكر أنا في أنا قاعد أقول الكلام كله من يعني ذاكرتي، لأن أنا مو قاري بقواعد اللغة العربية، لكن أنا ما أخطئ في قواعد اللهجة الكويتية، نحو اللهجة الكويتية. أعطيكم مثال، لمّن إحنا نقلب الجيم ياء، لمّن نقول يعني مثلًا الباذنجان هو باذنجان هذا في لغة الفصيحة، في الكويت إحنا ما نقلبه نقول كذي باذنيان، ما تنقال كذي، نقلب الكلمة رأسًا على عقب، ليش؟ ما أدري شنو القاعدة بصراحة أنا ماني قادر أستنبطها، نقول بيديان، وين باذنجان وبيديان، شوف الفرق، وإذا قلت باذنيان بيضحكون عليك 6 أشهر يضحكون عليك لأنه مو مستخدم في اللغة العربية بهذه في اللهجة الكويتية بهذه الصيغة، لأن هناك قواعد. مثال أخير أذكر أنه يعني نبهني له الدكتور خليفة الوقيان الله يحفظه ويطول بعمره، مثلًا حنا نقول متى نقلب القاف إلى القه على طريقة إخواننا اليمنيين، يعني مثلًا أنا قمت، تمام؟ قمت تصير قمت، زين؟ بس مو كل مرة نقلبها كذي، يعني مثلًا إحنا عندنا عيال العبد القادر
ما نقول عيال العبد القادر، نقول عيال العبد الجادر. زين. فلاحظ مو كل مرة احنا نقلب القاف إلى ج، فبالتالي أو يسمونها الجيم القاهرية يعني بعض. فبالتالي يعني هناك قواعد ترى وراء هذه الظواهر اللغوية، وهذه الظواهر اللغوية ترى لها معاني، وهذه المعاني في النهاية جزء من ثقافتنا. فاللي طراها أن الإنسان جميل أنه يحتفظ بثقافته وهويته وطريقة تفكيره، وإن كان يطلع على ثقافات الآخرين ويطلع على حياتهم، لكن يظل يحافظ على هويته وعلى تاريخه. لأن الإنسان إذا لم يحافظ على تاريخه فقد، يعني مثل ما يقول أستاذنا الدكتور عبد الوهاب المسيري رحمه الله، أن التاريخ هو الذي يميز بين الكائنات الحية. فالإنسان هو الوحيد الذي لا يخضع للحتمية الطبيعية في بيئته، لأن له تاريخ، ومن هذا التاريخ ينمو ويتطور ويكون له كرامة وهوية ومعتقد. تصبحون على خير.